النور. والله العظيم اللي يشوفك حزنان كده يقول الميت ابوك. يا زول، نحن بعد ما مجدي ده مات ما في زول بيطردنا من الفيلا دي. ما تشيل هم، ما تقعد تتضرمن كده، انا عارفك يا زول وفاهمك كويس. يا ريت والله يا حسنين لو بتضرب. انا ميتة مجدي ما فارقة معي في شيء. وقت ميته ما فارقه معاك في شيء. طيب مالك كافت وشك كده زي البنية؟ ود عمي يا حسنين حربي. ماله ود عمك؟ بنته ماتت الليلة. لا حول ولا قوة الا بالله. قدر شنو بنته دي؟ سبحان الله، شفت ديالة نفس العمر. لا يا اخي، وماتت مالها؟ والله قصة كعب وكعبين في رواية ما تصدقها. كيف الكلام ده؟ الله يرحمها، صبر حبي، كان بيحبها حب لكن ما عارف يعيش من غيرها كيف. طيب ما توريني ماتت مالها، احكي لي. دقيقة بس شرب لي موية واجي احكي لك. في ذمتك هسي كان حكيت لي الله بيزعلك؟